في المساحة قابلنا الدكتور قفال اللي باش يعمل الصون العملية. سيتامر ديما تشوف معناها أجانب في الجراحة التجميلية؟ الجراحة التجميلية نجم نقول لك 60% من الاكتيفيتي نتاعنا دونك سي لا شيرورجي استيتيك بور لي زيترونجي. دونك عندنا دي زيترونجي سورتو دي فرانكوفون دونك جينا سورتو من فرنسا لكن فوالا دي سويس دي بلج دي كيبيكوا. أول مرة تشوف سيد سون؟ أي أول مرة خذيت فكرة على الملف الطبي متاعه عن طريق نادية، وتوا باش نعرف أكثر الملف كي نبدأ الفحص. لاباس ايش تخدم؟ أنا مهندس نووي. تسكن في باريس؟ أي. اللقاء هذا مهم في تحديد وقت العملية اللي باش يرجع على خاطرها الصون لتونس وباش يدخل البلوك اوبيراتوار. تفهمنا مع دكتور قفال باش ندخلوا معاه لقاعة العملية، على ذاك لازم لباس خاص كما الفريق الطبي اللي معاه. دكتور شنو هو طبيعة العملية هذه؟ يعني هي جراحة تجميلية؟ يعني هذه عملية جراحة تجميلية هي تجي بعد لو فيت دافوار دي زونفون معناتها بعد الحمل نتاع خاصة زوجات صغار يصير ترهل من على مستوى البطن من الناحية الأمامية على خاطر الصغير كي يبدا في كرش الأم خاصة في الشهور الكبار تصير تبطط الجلدة وبعد تولي موق القضاء بعد الحمل الأولى الثانية الجلدة تولي طايحة وتولي مترهلة وتقلق من الناحية التجميلية. ما ترجعش كامل بالجراحة؟ ما ترجعش خاطر هو اللي صار تمطط نتاع الجلدة دونك صارت صناعة نتاع جلدة جديدة ومعناتها الجلدة ولات أكبر خاطر تأقلمت مع الوجود نتاع البرارية في الكرش ولات الجلدة أكبر من البطن ودونك تولي طايحة. دونك لازم الجراحة؟ لازم بون معناها إذا كان واحد يختار أنه يعمل عملية تجميل. بالنسبة للترهل الترهل يساوي جراحة يساوي شد. معناتها يكون الترهل بالنسبة في الوجه مثلا في الجفون ترهل الجفون يساوي شد الجفون، ترهل في الوجه يساوي شد الوجه، معناتها يجي فما جلدة زايدة. معناتها نجم ناخذ الاكزامبل نتاع واحد كان سمين الحوايج نتاعو ولات كبيرة دونك ولي ما بقاش قدو. هي شبيهه بالعمليه ربما البوزيسيون اللي هم العباد اللي ينحيوا شد. احنا فرد عمليه نعملوا شد وشفط معناتها هي عمليه تجميل كامله لمستوى البطن. الشحم اللي يبدا معناتها فوق اللازم نحيوه ومعناتها كيما ذاك اللي فوق الطاوله ذاك الشحم زايد هي الجلده بشحمها. احنا الجلده اللي باش نحيوها ما نشطوهاش مثلا سيميتي دونك نحيوها كومبليتمون نحيوها كامله تشوفوا نوريوها البوكال يوزتو شحم الزيت. هذه السيده هي تحت تخدير الانستيزي جينيرال مش كامل خاطر احنا كي نعملوا شفط لو نيفو نتاع الانستيزي يبدا عالي شويه دونك حتى البطن كامله دونك البنج الموضوعي مش ملائم للاوبيراسيون. هذا البوكال شنو هو البوكال؟ هذا فما واحد منهم؟ فوالا هذيك 4 لتر في وسطو هذيك دونك النتيجه نتاع لو ليكيد كنا اسبيري الشحط هذيك شحم. فوالا دونك الشحم اللي جبدناه من البطن تظهر خاطر عندها لي تاي وعملنا زاد شرط او نيفو دي كويس. ما تقولش لي تخاص الخط هذايا باش يقعد لونه احمر في مده الالتئام اللي هي بين 6 شهور و9 شهور وبعد يتنحى بعديك يولي عنده نفس اللون هو والجلده. وتكنيكمون فما دي مويان بور افوار اون سيكاتريس كي فين. تشوفوا لهنا فما دي بتيت اندروا هنا ناقين شويه دونك نعملوا بروس من الداخل باش الجلده تبدا تولي يونيفورم في المكان نتاع السيكاتريس اللي سوبل داكور. دونك الجلده ما تكبسش برشا او نيفو دو لا سيكاتريس اي دونك لا سيكاتريس ما تتحلش. قداش تاخذ لك وقت هذه الانترفونسيون؟ العمليه بديناها 10:30 دونك احنا تقريبا في ساعتين 2 زور دو ترافاي.
كان لنا حديث مع ناظر قسم الانعاش والعمليات الجراحيه فيما يخص عمليات التجميل في المصحه. اللي انتريسي بالشرجي سيتيك هم كانوا الاجانب حتى في ستاتستيك مازالوا اليوم من هذا هم الاجانب. لكن في الاعوام الاخرى نحسوا اللي المواطن التونسي ولا المواطنه التونسيه ولا تهتم برشا بالامور هذه، ولات تركز في العمليات التجميليه. كانوا قبل يلتجئوا للبوتوكس ولا اللي حاجات اللي هم الجراحيين، بريكولاج دي 6 موا 4 موا انت وشنو باش تستعمل بالضبط، سواء عند استيتيسيان ولا عند ميدسان. معناها توا توجهوا للجراحه. علاش؟ الجراحه خاطر تعطيك تقريب نتيجه نهائيه، ريزلتا فيابل معناها فيابل نهائيه معناها ما عادش معناها برغم اللي السوم غالي كمان تاع لي انترفونسيون. والله السوم غالي والكونكورونس اللي ولات في تونس طيحت السوم برشا. توا الاسوام التوانسه مش كيما الاسوام تاع الاجانب مثلا، فهمت؟ والاسوام اللي صديق شو معناها مش كيما التونسي باش يشق كيما اجنبي مثلا. شو فرق؟ فما في الاداءات، فما في برشا امور معناها. فما اغلى. التونسي ارخص برشا من الاجنبي، وهذا تشجيع حتى على باش الجراحه التجميليه حتى التونسي يكون في مقدوره باش يعمل جراحه تجميليه. اقبال على اي نوع من العمليات؟ لي بروتيز مامير اكثر العمليات، واللي بوسيسيون معناها شفط الدهون بصفه عامه هم اكثر العمليات الدارجه، خاطر هذه تمس الفئه الصغيره في العمر. والفئه الكبيره اغلبيتها سي ليفتين معناها باش كل شد الوجه كل هذيك تخص الفئه اللي نساء ولا رجال؟ زوز اكثر نساء اكثر بالطبيعه، اما حتى رجال دارجه الجراحه نتاعهم موجوده.